السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عندي في قناة تعليم خياطة ام ملاك. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الراندا 8 ديال الغرازي، في نفس الوقت نديو نفتحوا فيها الكوزه. نحتاجو البرامه، ثوب من بلينو، ليبرا نمره 5. نبداو ندخلو الخيط في ليبرا، نبداو ندخلو تحت الثوب، نضربو غرزة قدامها، ندورو الخيط عندي لتحت ونبداو نبنيو 8 ديال الغراز. نرجعو، نكونو باغيين نرجعو نديرو الخيط الفوق، ونضربو في وسط الخيط، نرجعو عاوتاني هي الثانية، ولا نديرو غرزه اخرى. الخيط دائما الفوق نكونو هابطين. هي الثالثة، ندير دابا الرابعة، هي 4، 1 2 3 4. نزيدو الخامسة، نفس الطريقة ديال البداية ديال 4 ديال 6، نفسها نديروها نطبقوها في 8. نرجع ندير غرزة أخرى. حنا نخدمو طالعين، حنا نحسبو شحال عندنا معوين، شحال عندنا مغريزة. 1 2 3 4 5 6، عندي 7 دابا. هاهي 7، من نولي عندها عاد تكون 7. دابا غادي ندير 8 وما نرجعش فيها، نثبت في الثوب، نجي en face ليها ونثبتها في الثوب. دابا الرجل كتان على حساب 8 ديال الغراز اللي درتهم. هاني ضربت في الثوب، نجي في هذيك الغرزه الثامنة وندير الخيط الفوق ونضرب فيها، نكون 8، نضرب في الثوب نكون هابطة باش نضرب في الثوب، الخيط يكون دائري لتحت ونضرب في وسطو باش نرجع نخدم نردو الفوق ونبدي نضرب في الغرازي، في نفس الوقت نضرب في وسط الخيط. نبقاو هابطين بهاد الطريقة. واحد 2 3 4 5 6 7 8. دابا عندي 8 ديال الغراز. نجي نضرب في الثوب، نكون طالعه ندير الخيط دائري الفوق، يعني يكون باغي نضرب في الثوب، من بعد نرجعو لتحت ونضرب. دابا باش نفتح الكوزه غادي نخدم 3 ديال العينين ديال الغرازي، 1 2 3. نقز هاد العين ونضرب في هاد العين وندير خيط دائري لتحت. ونضرب في وسط الخيط. ها هي العين الاولى. يبقاو لنا 3 ديال الغرازي نضربوهم نخدموهم. نضرب في الثوب. نخدم هذوك 3 ديال الغرازي ونجي لهاد العوينة نضرب فيها 2 غرازي بهاد الطريقة، وحده الفوق وحده لتحت. نرجع لهادوك 3 غرازي اللي تحت نخدمهم. نضرب غرزه في الثوب. الغرازي هنايا مثلا من الاول الانسان يحاول يقادهم باش يديه تمشي على هذيك الخدمة. غادي دابا نخدم 2 غريزات. ونقز هاد الغرزه ونجي في وسط هذيك الغرزه ديال العوينة اللي كوناها في الاول. في نفس الوقت نحل وحده اخرى الفوق، نقز هنايا ونجي الغرزه اللي موراها. فهمتوا البنات؟ يعني غادي يبقاو لنا 2 غرازي لتحت و2 غرازي الفوق. نخدموا 2 غرازي اللي عندي الفوق. نضرب في الثوب، نخدم هذوك 2 غرزات. نجي لهاديك العين نضرب فيها 2 غريزات. ونجي العين الاخرى اللي لتحت عاوتاني نضرب فيها 2 غريزات. ونخدم هاد 2 غريزات اللي لتحت. من بعد نضرب في الثوب. دابا بقاو عندي 2 غريزات، غادي نضرب الغرزه الاولى نخدمها ونقز هاد العوينة ونجي في وسط هذيك، نقز هاد الغريزة ونجي في وسط العين ونضرب في هاد هنايا. دابا نخدم 2 غرزات، نخدم هاد الغرزه اللي هنا في الوسط والغرزه اللي في وسط العين، نقز هادي ونضرب هنايا. نتمنى البنات يكون هادشي واضح. دابا بقات لنا غرزه الفوق نضربوها. كملي الخيط، شوفوا الطريقة باش تثبتوا الخيط. تضربوا الثوب وتحاولوا تجيو قريب لها، ماشي تبعدوا l'espace، تجيو قريب لها وتدخلوا في وسط الثوب، ديروا واحد المسافة شوية وتخرجوها. ناخذ الابره وخيط اخر، نفس الطريقة اللي وريتكم قبل. ما نجيش هنا فوق الثوب، نجي تحت الثوب وندخل الابره فوق هاد الغرزه اللي راها عندي مخدومة، ونخرج الابره ونثبت الخيط في هاد الدائرة. نجي هنايا نضرب في هاد الغرزه الاولى. شفتو كتبان ايه بغرزه بحالها بحال هادي، بحال الا درت الخيط من الفوق دخلت الابره من الفوق غادي تكونوا لي 2 غرزات. هاي في العوينة نضرب فيها 2 ضربات. نخدم هاد الغرزه نولي نخدم هاد الغرزه الثانية. نجي لهاد العوينة نضرب فيها 2 ضربات، 2 غرزات. نضرب الغرزه التالية. شي دابا البنات تكونت لنا 1 2 3. دابا غادي نضرب في الثوب، نجي هاد الغرزه نقزها، نضرب في هاد الغريزة، يعني الكوزه الرانده ديال 8 الكوزه ديالها كتكون فيها 4 ديال العوينات، 1 2 3 4، والفوق 1 2 3 4. غادي عاد نخدموها، نضرب هاد الغرزه، الثانية، غرزه عاوتاني، نجي لهاد الغرزه نضربها. دابا نقز هاد الغرزه ونضرب هنايا، شفتوا 1 2 3 4، نفس اللي كيكون هنا عندي هنايا. دابا نضرب في الثوب ديال الخيط الفوق، نضرب 2 غرزات هنايا في اللين، نولي نضرب. يعني دابا ها غادي تكونوا لنا 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا نجي نضرب في الثوب، نزير، غادي نجي للغرزه الاولى نخدمها، ونقز الغرزه الثانية ونضرب في الثالثة، نرجع نخدم هاد الغرزه، 1 هي الثانية، نقرب لهادي غادي نقزي غرزه وحده ونضرب في وسط هاد الغرزه في وسط العين. نخدم هاد الغرزه التالية ونرجع في الثوب، نضرب في الثوب، نرجع الخيط الفوق، يلا نضربو، نخدمو هاد الغرزه، نضرب 2 غرزات في هاد العين، نجي لهنايا في هاد الغرزه نخدمها، نرجع نخدم الغرزه الاخرى، هي العوينة اللي كوناها لتحت، هي دابا نخدمو فيها 2 غرزات. نضربو هاد الغرزه التالية، شفتوا دابا خدمنا هنا 2، باقينا نخدمو فوق 2 ولتحت 2، نضربو في الثوب، نخدم الغرزه الاولى، نخدم الغرزه الثانية، نقز هاد العوينة ونضرب هنايا. في نفس الوقت نعاود ننقز هاد الغرزه ونضرب في هاد الفصل العين. هما تكونوا دابا 3، 1 2 3 فوق، 1 2 3 لتحت. نضرب هاد، نخدم هاد 2 غرزات، نضرب في الثوب، نرجع نخدم 2 غرزات عندي الفوق، وهاد العوينة العين نضرب فيها 2 غرزات. نولي نضرب عاوتاني في هاد العوينة 2 غرزات. انا كندير الابره هنا باش تبان لكم هاد العين فين تضربوا. بالنسبة للمبتدئين من بعد غتبقاي تخدمي نيشان بلا ما تدخلي الابره في وسط الغرزه ولا. راني خدمت 2 غرزات. دابا نضرب في الثوب، نخدم الغرزه الاولى الثانية، دوك غادي نبلع الكوزه ولا مقروطه، كنا نقولوا لها مقروطه في الاول من تعلمت انايا، دابا كنقولوا لها الكوزه. انا خدمت 3 ديال الغرزات. نجي لهادي دابا غادي نبلع ونضرب في وسط اللي كنت مفاتحه في الثالثة. نتمنى هادشي البنات يكون واضح، ولا عجبكم الشرح ديالي صيفطوا لي في les commentaires باش الا كانت شي حاجة ولا نزيد نشرح اكثر. دابا غادي نهبط، غنخدم الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة. هيا هذيك العوينة نخدموا فيها جوج غريزات. نتمنى يكون هادشي واضح لكم. كيكونوا هنا 4 4 على شكل مقروطه. غادي نزيد نخدم معكم مقروطه اخرى. غادي نضرب الغرزه الاولى، الثانية، نقص هاد العوينة. دابا غادي نفتحو ها الاولى، نزيد هنا نقز هادي ونضرب هنايا، نزيد نخدم جوج غرازي اللي الفوق، نجي في الثوب نضرب، نرجع نخدم الغرزه الاولى، الثانية، هاد العوينة نضربو جوج ديال الغرزات، نجي العين اللي لتحت نضربو فيها جوج ديال الغرزات، نضربو جوج غرازي اللي لتحت. نكمل الخيط، غادي نثبتو في الثوب، نضربو، نجي لهنا قدام الغرزه بالضبط ونضربو في الثوب ونخرجو. ناخذ خيط اخر في الابره، ها نفس الطريقة اللي درت نكمل الخيط من قبل. نجي لتحت الثوب في نفس الغرزه نضرب اللي راني خدمتها، نخرج الخيط في الابره، دابا نضرب الغرزه الاولى، نقص هاد العوينة، نضرب هنايا، نخدم الغرزه اللي في الوسط. دائما ملي نكون باغي نفتح العوينة كنجيو في نص هذيك العين اللي خدمناها من قبل، نخدمو في وسط، نخدمو العين اللي في الوسط، عاد نقزو العوينة. غادي نقص هاد الغرزه ونضرب هنايا، نرجع نضرب في هاد الغرزه التالية، نرجع نضرب في الثوب، نضرب الغرزه الاولى، نجي لهاد العين نضربو فيها جوج ديال المرات، جوج ديال الغريزات. شفتي هاد الطريقة اللي ندير لكم هادي بالابره، اي باش تعرفوا يعني ملي تبدي ديري العوينات دائما تضربي في هاد الوسط ديال العين. خدمة جوج غريزات، من بعد نضرب جوج غرزات في هاد العين، هي تكون لنا 1 2 3، 1 2 3. نخدم هاد الغريزة. دابا غادي نخدم العين الرابعة، نقز هاد العين، نضرب في وسط، نقز هاد الغرزه عفوا، نضرب هنايا، نخدم هاد الغريزات عادي حتى نوصل في نصف هذيك الضربة ديال العين. ها هي هنايا نخدموها ونقزو هاد العين، هاد الغريزة، ونضربو في هاد الغريزة. ها دابا 1 2 3 4، 1 2 3 4. نضربو فيها جوج غريزات، نخدمو هاد الغراز اللي في الوسط عادي، واحد جوج ثلاثة أربعة، نخدمو فيها جوج غرزات. نضربو في الثوب هنايا ملي كنفتحو الكوزه. دابا غادي نبلعوها، نضربو الغرزه الاولى، نقز هاد العين، نقزو هاد الغريزة، نضربو هنايا، نخدمو جوج غرزات، نقز هنا، نجي نضرب في وسط اللي كانت عندي بهاد الغرزه. دابا غادي نرجع نضرب الغرزه الاولى في العوينة، نضرب جوج غرزات، نرجع نخدم هاد جوج غرزات اللي عندي في الوسط، نولي في هذيك العوينة نضربو جوج ديال الغرزات، دابا غادي نطلع نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية اللي في وسط العين ها هي، نقز هاد الغريزة، نضرب في الثانية والغرزه نقز هادي ونضرب هنا في وسط، غادي في وسط العين، ونخدم جوج ديال الغريزات. نخدم العين الاولى، العين الثانية، ضربنا جوج ديال الغرزات، كذلك هنا جوج ديال الغرزات. دابا خدمنا واحد جوج ثلاثة، غادي نهبط ومن نطلع غادي نكونوا يعني نبلعوا الكوزه ديالنا، ها جوج حتى جوج، نجي طالعه الفوق، نرجع عندي لتحت، نضرب جوج ديال الغرزات، ها هي الاولى، ها هي الثانية، ها هي الثالثة. نقصو هادي ونجيو لهنا، ونحاولوا نهزو الخيط، يعني الخيط كامل ماشي اشعره ولا بهذه الطريقة. نطلع هاد ثلاث غرزات اللي بقاو لنا. بلاتي تكون تخدموا، يعني ما حدكم نتوما تخدموا في البداية ديالكم نتوما تحسبوا باش ما تنقصكم لا عين. غادي نضرب في هاد الغرزه دابا، الغرزه الثانية، الثالثة، نجي لهاد العينة نضرب فيها جوج ضربات، حاولوا تزيدوا تخدموا من في البداية، تخدموا واحد المسافة باش تقدروا تقبضوا يديكم فيها. نتمنى البنات يكون الشرح واضح. الى عجبكم الشرح ديالي حاولوا ديروا like، تابوناو معايا، وحاولوا تشجعوني.